أشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سميع الدعاء يا ذا المن والعطاء يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك لا إله إلا أنت سبحانك ما قدرناك حق قدرك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وكما جمعتنا في هذا المسجد الطيب المبارك فاجمعنا في دار كرامتك يا أرحم الراحمين إخوانا على سرر متقابلين. اللهم إنا نسألك الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا حائرا إلا دللته ولا آيما إلا زوجته ولا عقيما إلا ذرية صالحة وهبته ولا سوءا إلا صرفته ولا دينا إلا قضيته ولا كربا إلا نفسته. اللهم ولا أسيرا إلا فككته ولا ميتا من أموات المسلمين إلا رحمته برحمتك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وبلادنا وإخواننا المسلمين بشر فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه بقوتك يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم فقراء فأغنهم عفاة فاحملهم عراة فاكسهم جياع فقوهم